سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بألف خير. باقتراب شهر رمضان الفضيل حبيت نجيب لكم حاجة ياسر ياسر نحبوها، نحبوا ان نديرو décoration تاع رمضان ياسر حلوة. جبت لكم ابهى الفوانيس واجمل هلال رمضان اللي قادرين تشوفوهم في الاسواق. راح نحط لكم الصفحة تاعي اللي نبيع فيها، اي موديل يعجبكم ابعثوه لي في الصفحة في الانستغرام وانا نجاوبكم ونعطيكم الاسعار تاعو، والتوصيل متوفر ل 58 ولاية. مرحبا بكم الناس الكل.